عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد، بغيت نشارك معكم الدواره بالزيتون ونتمنى تعجبكم. متنساوش واحد اللايك، تبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. واحد البصيله، غير نص بصله، انا غنقطعها هكا. ونتمنى الفيديوهات اللي تنحط يعجبوكم. نشارك معكم واحد الطريقة ديال الدواره. نقطعها طريفات صغيورين. ندير الدواره، ندير واحد نص طماطيشه، غير نص. عندي الثومه، رويصات ديال الثومه، ندير لهم غير هكا. عندي معلقه ديال السكينجبير، عندي شوية د الملحة، شوية د الابزار، شوية السودانية، الشاونيه، زريعه القزبور. المهم هادشي اللي غندير معاهم. نخوي هاد العطريه. ندير شوية ديال الزيت ونخليها تشحر مزيان. المهم غنشحرها مزيان، ما غندير لها لا ماء لا حتى حاجة. غندير معها شوية ديال الزعفران، ندير غير شوية ديال الزعفران. المهم راني نشحرها واحد شوية لان الدواره كتطلق الماء، وعاد نرويها. هانتوما راه كتطلق الماء الدواره بزاف، ما درتلهاش كاع الماء. ولا واحد الكاس. راني رويتها مزيان، بعد فاش طيب انا نوريها لكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي درتو مع الصحيحة؟ نتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير. جيتكم في فيديو جديد، بغيت نشارك معكم الدواره بالزيتون ونتمنى تعجبكم. متنساوش واحد اللايك، تبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد.